مرحبا الاولاد. باش ندخلوا البارتي هامه برشا الاولاد في الفيزيك اللي هي تم لي زوسيلاسيون الكتريك فورسي. بعد ما شفنا الاولاد لي زوسيلاسيون libre amorti et non amorti, اليوم باش نزيدوا donc un générateur basse fréquence qui va délivrer une tension sinusoïdale aux bornes de ceux du pôle RLC. وهكا علاش باش نحكوا على لي زوسيلاسيون الكتريك فورسي. هذا الاكزرسيس الاول. البارتي هذه الاولاد هامه برشا يعيشكم، نحبكم تفهموها مش تحفظوها، فهموها باش هكاك وكل سياسيون جديده تنجم تجينا نجموا نخرجوا منها بحول الله من غير حتى اشكال. وهكا علاش الاولاد يعيشكم شوفوا لي فيديو هذوما، افهموهم، افهموا لي زيكزارسيس اللي فيهم، واحنا بالطبيعه هكا باش نحاولوا نحطوا لي زاستيوس اللي نجموا يعرضوكم الكل. ولكن الاهم من هذا الكل هو الاولاد انه كيفاش تفكروا وقت يجينا اكزرسيس نتاع لي زوسيلاسيون الكتريك فورسي. حيت نبداو الاولاد الاكزرسيس هذا الاول نشوفوا لينونسي مع بعضنا. On considère un circuit électrique série constitué par un GBF délivrant une tension sinusoïdale U de T égale U max sinus de pi nt, un condensateur de capacité C, un résistor de résistance R égale 20 ans et une bobine d'inductance L égale 0,05 Henry et de résistance interne petit r. Un oscilloscope bicourbe permet de visualiser les tensions U de T sur la voie Y1 et UR de T sur la voie Y2. Alors, première question, représenter le circuit et faire les branchements nécessaires à l'oscilloscope. Je crois que vous allez faire représentation de circuit au branchement à l'oscilloscope. نحبوا نشوفوا ال U de T وال UR de T. Donc أول حاجة نعملوها الأولاد يعيشكم أنه كي نصوروا السيركوي متاعنا يلزمني نصور الجي بي اف، وأول حاجة نحطها بحذاها الأولاد هي الريزيستور R. علاش؟ باش بعد الأولاد تعرفوا اللي الماس يلزمها تخرج ما بيناتهم. دونك هذا السيركوي متاعنا هكا. دونك ريزيستور بوبين كوندنساتور نسكروا السيركوي. دونك الأولاد شي يلزمني اول حاجه نخرجوها هي الماس بين هذا الزوز، دونك بين الجينيراتور والريزيستور. علاش؟ على خاطر نحبوا نشوفوا الاو دو تي على الفوا Y1. نجموا نخرجوا الاولاد فلاش من هنا من هنا من تحبوا انتم داكورد ولا. دونك هذايا الاولاد هكا باش نحطوه على الفوا Y1 نردوا بالنا، وهذايا الاولاد باش نحطوه على الفوا Y2. اذا تحبوا الاولاد بون هذه راهي او دو تي، نمشوا ديما من الماس للفوا سوز انتوندو وكانه السونس اللي اخترناه اربيترير دو كورون هو هذا، وهذه الاولاد هكا تمثل UR de T. Voilà. Deuxième question, sur l'écran d'un oscilloscope, on observe les deux courbes C1 et C2, des tensions U de T et UR de T aux bornes du résistor, هذه الفيجure 1. En exploitant les courbes, petit a, montrez que la courbe C1 représente U de T. الولاد بلا يعيشكم سؤال كيما هكا كي تبدا عندنا اليو واليو ار كيفاش نجموا نبينوا U de T. بون فما زوز تمشيات. شوفوا لهنا الاكسبريسيون تاع اليو دو تي، الفاز نتاعها قداش؟ ما فيهاش في، دونك الفي ايكال زيرو. معناها لو كان نعوض ولاد اتي ايكال زيرو شنو نجم نكتب؟ يو دو تي الولاد اكوا تيكال باش نكتبوها الولاد هي يو ام. شفتوا الولاد سينوس زيرو، دونك باش تعطينا زيرو. كي نشوف الولاد عندي لي كورب عندي لهنا عندي لاكس دي طون فيه زيرو، دونك فما كورب تخرج من الزيرو هذيك تمثل يو دو تي. هكا مال الولاد. الور الكورب هذه سي 1 ريبريزونت يو دو تي. وريتوا الولاد هذه ما نجموا نخدموا بها الا اذا يكون لاكس دي طون فيه زيرو. فما القاعده الاخرى الولاد اللي نطبقوها في المطلق. شنو في المطلق؟ ديما الكورب الولاد اللي عندها لامبليتود الاكبر هي اللي تمثل يو دو تي. وهذا الولاد كيفاش نعملوا له ديمونستراسيون؟ اليو ام الولاد نجم نكتبها زد فوا اي ام افيك زد الولاد لامبيدونس كنت تذكروا تاع سيركوي ار ال سي. وهذا من الحاجات الولاد اللي لازم نحفظوهم هي جراند ار بلس بوتيت ار اذا فما بوتيت ار كيما الكام تاعنا بلس L oméga moins 1 sur C oméga وإلا 1 sur C oméga moins L oméga le tout au carré. هذه الولاد الزد نتاعنا. اليو ار ماكس نجم نكتبها الولاد هي R فوا اي ام. شوفوا الولاد هذه الزد شوفوا فيها هذه كاري بلس تيرم اخر كاري، بينما اليو ار ماكس عندي R فوا اي ام. شنو نلاحظ؟ معناها نجم نقول انه زد اكبر من ار، واذا زاد اكبر من ار نضربوا هذه فوا اي ام وهذه فوا اي ام انا باش تعطينا يو ام سوبيريور ا يو ار ماكس. وبالتالي الاولاد هكا نوصلوا للاستنتاج نتاعنا انه الكورب اللي عندها لامبليتود الاكبر هي اللي تمثل يو دو تي. الكيسيون بي الاولاد بي 1 pardon B déterminé donc B1 le déphasage entre les tensions U de T et UR de T. هذا الولاد كيفاش نخدموه؟ ديما الديفازاج ننطلقوا الولاد من دلتا في ايغالا اوميغا فوا دلتا تي، وهكا الولاد نكتبوهم فالور ابسولو. الاوميغا هذه الولاد نكتبوها 2 بي سور تي، ونشوفوا الولاد الدلتا تي نحاولوا نكتبوها اون فونكسيون دو لا بيريود. كيفاش نكتبوها اون فونكسيون دو لا بيريود؟ شوفوا الولاد البيريود قداش عندنا؟ مربع 2 3 4 5 6، دونك 6 مربعات. نجي لهنا نقولها الولاد تي هي 6 مربعات. الدلتا تي شنو ديكالاج اولاد؟ الولاد ناخذ لي دو كورب اللي اول مره هما هابطين كيما هكا هكا على لاكس دي طون
ديكالاج فما مربع ولا هما طالعين كيف هكا لاول مره كانت تحبوا دونك هذه لهنا كاينه دونك اون دوكا ديما مربع وبعد ولاد نعملوا هذه على هذه باش تعطيني دلتا تي سور تي ايكال 1 سيزيام ونطلعوا تي الفوق دونك باش تعطينا هذه مال الاولاد تي سور 6 باش نعملوا سامبليفيكاسيون هكا الاولاد بالتي والبي سور دونك 2 بي سور 6 باش تعطينا بي سور 3 دونك دلتا بي اون فالور ابسولو دونك باش تعطينا بي سور 3 راديان ولكن ما جاوبناش هكا الاولاد على السؤال خاطر هكا جاوبنا اون فالور ابسولو كي نشوفوا لي دو كورب ولاد هما طالعين شكون توصل الماكسيموم تاعها قبل نشوفوا ولاد اليو ار توصل لهنا في الماكسيموم تاعها هذه هكا توصل بعد دونك هذه توصل مثلا على دات تي 1 هذه توصل على دات تي 2 شنو نقولوا مال الاولاد شنو نقولوا اور يو ار دو تي atteint son maximum avant U de T معناها دونك الحالة هذه الأولاد نقولوا راهي اليو ار en avance de phase UR de T et en avance de phase par rapport à U de T وفي الحالة هذه الأولاد ما نجم من ناحية الفالور ابسولو ونكتبوا هكا في دو UR هكا ولا موان في دو U égale à plus pi sur 3 radian ويعيشكم الأولاد بالله ما تنسوش l'unité le radian. Question B2 le caractère inductif capacitif ou résistif du circuit. الأولاد نعرفوا اللي اليو ار égale R fois I معناها في دو يو ار هي نفسها في دو اي معناها كي نرجعوا لهذه الأولاد تعطينا في دو اي موان في دو يو égale بي سور 3 راديان. شنو نجموا نستنتجوا منها الأولاد هذه؟ أنه اي دو تي اي اون افونس دو فاز par rapport à U de T. وبالتالي الأولاد إذا ال I de T en avance de phase par rapport à I de T donc le circuit est donc ال I سابقة est capacitif. عندي هذه طريقة الأولاد. الطريقة الثانية الأولاد نجم نخدم بها ذكروا الأولاد القاعدة أو الأولاد رمارك ذكروا القاعدة نتاع تونجونت في دو I موان في دو U لازم نكون حافظها الأولاد القاعدة هذه 1 sur C أوميغا موان L أوميغا sur grand R plus petit r l'angle الأولاد اللي عندي بي sur 3 معناها طونجونت معناها بوزيتيف l'angle باش يكون لهنا طونجونت نتاعو باش تجينا بوزيتيف الجراند R plus petit r بوزيتيف معناها 1 sur C أوميغا أكبر من L أوميغا في الحالة هذه هكا كيف نجموا نستنتجوا مال الأولاد لو سيركوي اي capacitif. Voilà. Question C. Trouvez les expressions de la tension U de T et de l'intensité I de T traversant le circuit. Alors, U de T الأولاد عطاني l'expression تاعها اللي هي UM sinus 2pi NT. معناها il suffit الأولاد لنا نحسب ال N. N égale 1 sur T. وكان تذكروا الأولاد قلنا بكري T. قلنا T راهي 6 مربعات وكل مربع كان تلاحظوا الأولاد يمثل pi sur 3 ميلي سكوند معناها 10 موان 3. دونك هذه الأولاد لو كان نعوضوها دونك شنو تعطينا ولا إذا نعملوا الأوميغا اللي هي 2 بي الأولاد فوا ان دونك تعطينا 2 بي ديفيزي بار 6 بي هذه سور 3 10 على بويسونس موان 3 سيت ايكال ا شفتوا الأولاد بي هذه مع البي تنحى 6 على 3 الأولاد تعطينا 2 مع 2 تتنحى دونك طول هكا لهنا باش لنا 10 على بويسونس 3 راديان بار سكوند. اليو ام نجم نقراها من الجراف مربع 2 3 وكل مربع الأولاد يمثل 2 فولت باش تعطينا 6 فولت دونك يو ام ايكال 3 فوا 2 فولت دونك تعطينا 6 هكا ولا فولت دونك مالا الخلاصة يو دو تي ايكال 6 سينوس 10 على بويسونس 3 تي هذه الأولاد يو دو تي. كيفاش نقول اي دو تي؟ الاي دو تي سهل برشا الأولاد هي عبارة على يو ار ديفيزي بار ار. نشوف في الدوني عندي الار الأولاد دونك مالا نشوف هذه هكا نجم نكتبها الأولاد كيفاش نجمو نكتبوا يو ار دو تي وبعدش نقسموها على ار نلقوا الاي دو تي. هاولاد نعرفوا لي اليو ار سي اون فونكسيون سينوزويدال دونك نجم نكتبها يو ار ماكس سينوس اوميغا تي بلس في دو يو ار. يو ار ماكس ايكال 2 فولت معناها اي ام ايكال يو ار ماكس على ار ايكال 0.1 فولت. نطلعوا الفي دو يو ار في دو يو ار موان في دو يو لقيناها بكري الولاد بي سور 3 راديان ولقينا نعرفوا لي الفي دو يو ايكال 0 دونك في دو يو ار ايكال بي سور 3 راديان دو مال الولاد اي دو تي مش تعطينا هكا تعطيني 0.1 سينوس 10 على بويسونس 3 تي بلس بي sur 3. هذه الأولاد l'expression de I de T. Alors question D, calculer la valeur de l'impédance Z du circuit. الأولاد ما فيها حتى شيء هذه Z هكا نكتبوها U max على I max. الأولاد هذه U max لقيناها 6 divisé par 0.1 تعطينا 60 أوم. الأولاد Z عندها unité نتاع résistance. Donc نردوا بالنا يعيشكم. Alors الكيستيون بوتيت شو يقول لي calculer les valeurs de R et de C. نحفظوهم هذوما الأولاد قواعد كوس
في دو U moins في دو I ولا في دو I moins في دو U الكوسينوس ما يمثلش الولاد حتى تقلق على خاطر الكوسينوس c'est une fonction paire c'est égal à grand R plus petit r sur Z donc هنا نخرجوا الولاد R égale à Z cos دلتا في moins grand R ذكروها الولاد القاعدة هذه الولاد يعيشكم لازم نكونوا حافظينها تعاوني برشا إذا نحب نطلع petit r داكوردو ولا alors من هذه مال الولاد نجموا نعملوا كالكول دونك R égale Z قلنا 60 cos pi sur 3 الولاد اللي هو 1 demi moins 20 دونك R باش تعطينا 10 ohm voilà et la valeur de C كيفاش نلوجوها الولاد لا كاباسيتي C ذكروا الولاد عندنا القاعدة نتاع tangente phi de I moins phi de U c'est égal à 1 sur C oméga moins L oméga divisé par grand R plus petit r الولاد نطلعوا هذا من الفوق وبعداش هكا نجيبوا بعدها L oméga ونقسموا او باردون معناها نلقوا 1 sur C oméga وبعداش نطلعوا السي الولاد هاو الاكسبرسيون تاعنا خرجنا 1 sur C oméga طلعت هذه الفوق وبعد جبت بحذاها هذه وبعداش هكا دونك طلعت السي وخليت الاوميجا هذه لوتا في هذا من الكل دونك تعطينا هذه الاكسبرسيون الاولاد نتاع السي وهذه كي نعوضوا الاعداد وهك علاش الاولاد يعيشكم فرصه ليكم كيفاش تعرفوا تستعملوا الكالكولاتريس نتاعكم حطوا الاعداد الكل الكالكولاتريس وعملوا كالكول اي فيريفيي كو سي ايغال ا 9,8 10 à la puissance moins 6 farad. نمشوا للكيسيون اف الاولاد écrire l'expression de la tension UC de T aux bornes du condensateur. الاولاد نعرفوا اللي UC de T هي Q sur C اللي هي 1 sur C primitive de I dt والاي الاولاد نجم نكتبوها اي ام سينوس اوميغا تي بلس في دو اي معناها كي نعملوا البريميتيف تولي لنا اي ام سور سي اوميغا كان تذكروها الاولاد القاعده نتاعنا نتاع الكور سينوس اوميغا تي بلس في دو اي موان بي سور 2 ونعوضوا الاولاد الاعداد الكل ونشوفوا شنو تعطينا على خاطر توا كل شيء معناها معروف. اولاد نعوضوا الاعداد الكل هذه كي نحسبها ها الاولاد شنو تعطيني دونك يو سي دو تي تولي لنا 10,2 سينوس هذه 10 على بويسونس 3 تي وهذه ما نخلوهاش هكا الاولاد هذا نرجعوا ميم دينوميناتور دونك معناها اللي هي 6 دونك تولي لنا 2 بي سور 6 موان 3 بي سور 6 دونك تعطيني موان بي سور 6 راديان هذه الاولاد ليكسبرسيون تاع يو سي دو تي. Question 3 déterminer la puissance moyenne absorbée par le circuit. Bon عندنا الاولاد القواعد نتاع البويسونس نجموا نحفظوا الاولاد هذه U I cos دلتا في ونجموا كيف راهو الاولاد نحفظوا grand R plus petit r fois I au carré. انا باش نطبق القاعده هذه الاولاد هذه U efficace اللي هي 6 divisé par racine de 2 وهذه ال I efficace اللي هي 0,1 divisé par racine de 2 والكوسينوس الاولاد نتاع دلتا في اللي هي بي سور 3 كي نعملوا كالكول الاولاد راه جربوا بالكالكولاتريس تلقوا الاولاد 0.15 وما تنسوش لونيتي سي لو وات. نجموا الاولاد كيما قلت لكم نطبقوا القاعده هذه لا بويسونس هي جراند ار بلس بوتيت ار فوا اي كاري هاو الاولاد هذه قلنا 20 وهذه 10 لو تو فوا 0.1 ديفيزي بار راسين دو 2 او كاري كيف ثبتوا تلقوها 0.15 وات وانتم احرار الاولاد في القاعده اللي تخدموا بها. المهم يعيشكم الاولاد نحفظوا القواعد نتاعنا باش هكاك نجموا نخدموا لي زيكزارسيس نتاعنا. Question 4 établir l'équation différentielle des oscillations forcées relatives à I de T. تعرفوا الاولاد باش نعملوا l'équation différentielle هكا القواعد اللي تعرفوهم نصوروا السيركوي لي طونسيون وبعد الوادي معي. الاولاد باش ما نطولش برشا هكا الاولاد السيركوي صورته دونك وكتبت القاعده دونك لا دي معاي بعد ما صورت سيركوي الكورون ولي طونسيون في الاخر نوصلوا ليكواسيون هذه اللي تعرفوها الاولاد في الكور. Cinquièmement, on ajuste la valeur de la capacité à une valeur C0 de sorte que les deux courbes deviennent en phase. Petit a, déduire le caractère du circuit justifier la réponse. احنا في العاده الاولاد ما نغيروش لا فالور دو لا كاباسيتي في البراتيك نغيروا لا فريكونس هكا ولا دو جي بي اف الا في الاكزرسيس هذا بون هكا قلنا نبدلوا شويه غيرنا لا فالور دو لا كاباسيتي. شو ولوا عندي قال لي دو كورب هذا يولوا اون فاز وقت اللي دو كورب هذا يولوا اون فاز الاولاد عباره عندي الاي تولي والاو يولوا اون فاز معناها في دو اي موان في دو اي تولي ايكال زيرو هكا علاش السيركوي نتاعنا يولي ريزيستيف وفي الحاله هذه نقولوا راهو السيركوي نتاعنا اي اون ايتا دو ريزونانس دانتونسيتي. الكيستيون بي déterminer la valeur de C0. نعرفوا الاولاد اللي à la résonance d'intensité اللي 1 sur C oméga moins L oméga égale à 0. هكا الاولاد à la résonance d'intensité نعرفوا اللي 1 sur C oméga تولي L oméga بون في بلاصه السي باش نحطوها C0 دونك نخرجوا C0 الفوق ونهبطوا هذه اللوطه دونك كي نعملوا كالكول الاولاد تعطينا 2 10 5 فوالا هذه الكاباسيتي الاولاد C0.
D. Faire la construction de Fresnel relative à... Pardon, question C, سامحوني. Calculer le facteur de surtension du circuit. Alors, le facteur de surtension ou le coefficient de surtension, القاعدة نتاعو الولاد هي UC على U, l'UC efficace اللي على ريزونانس الولاد نجمو نكتبوها هكا 1 sur C0 أوميغا وهذه الولاد نجمو نكتبوها grand R plus petit r. نجمو نكتبوا الولاد القاعدة هذه L أوميغا 0 sur grand R plus petit r ونجموا الولاد نطبقوا القاعدة هذه 1 sur grand R plus petit r racine de L sur C. وانتم الولاد القاعدة اللي تحبوها احفظوها المهم نخدموا بها. داكورد ولا نطبقوها كوريكتومون. الور الكيو ايكال انا واش نطبق الولاد القاعدة الأخرانية 1 sur grand R 20 و petit r 10 racine de L اللي هي 0,05 و C الولاد اللي هي لقيناها توا الولاد دو 10 موان 5. كي نعملوا كالكول الولاد بالكالكولاتريس تعطينا 1,67 ما عندوش يونيتي الولاد لانه رابور دو معناها دو تونسيون. لاحظوا انه لهنا الولاد نجموا نستنتجوا حاجه اللي هي الولاد كيو كان تلاحظوا supérieur à 1. شو معناها Q supérieur à 1 معناها ال UC supérieur à U معناها نقولوا راهو il y a surtension. Question D. Faire la construction de Fresnel relative à ce circuit. الولاد وقت يقول لي faire la construction ما هياش à l'échelle donc الولاد اما كي représente ce circuit شو لازمني نصور فيه الولاد السيركوي هذايا. ها ولاد شنو نعملوا نصوروا الفيكتور هذايا اللي مثل grand R plus petit r et M. هذا الولاد الاولاني. نطلعوا الفوق الولاد الفيكتور هذا نسموه L اوميغا اي ام دونك بون ما يهمناش قداش نطلعوا خاطر ماهيش كونستركسيون ا ليشيل دونك هذه L اوميغا اي ام. نهبطوا لوطا الولاد الفيكتور هذايا اما باش يكون قدو الولاد نسموه اي ام سور سي 0 اوميغا والمجموع الولاد هو الفيكتور يو ام. هذايا الولاد الفيكتور يو ام. هذا الاكس دي فاز نتاعنا هذا اكس نسموه دي فاز اللي نقيسوا عليه الولاد لي فاز معناها لي زونغل. هذه لهنا الولاد سونس بوزيتيف شوازي فوالا. هذا الولاد لو سيركوي كي كوريسبون ا ليتا دوسيلاسيون pardon هذه كونستركسيون كي كوريسبون ا ليتا دوسيلاسيون دو سيركوي. Petit e écrire l'expression de UB de T tension aux bornes de la bobine. في المطلق الولاد UB est une fonction sinusoïdale. كيفاش نكتبوها؟ نجم نكتبها هكا الولاد في المطلق هي UB max sinus اوميغا تي بلس في يو بي. اليو بي ماكس كيفاش نلوجها الاولاد؟ بون لهنا ما عندناش كونستركسيون ا ليشيل. كيفاش نلوجوها مال؟ نعملوا الاولاد زد بوبين فوا اي ماكس والزد بوبين كيفاش نلوجوها الاولاد؟ نمشوا لك الاكسبرسيون في المطلق نتاع الزد لي تيرم اللي ما يخصوش البوبين الكل نحوهم دونك باش تبقى لنا باش تبقى لي ار كاري بلس ال اوميغا لو تو او كاري فوا اي ام والاي ام الاولاد يلزم نعرف كيفاش نحسبها المره على خاطر احنا توا في الريزونانس افيك هاو الاولاد هنا اي ام هي يو ماكس سور غراند ار بلس بوتي ار لانه هذا في الريزونانس. كي نعمل كالكول نتاعي ترى الاولاد نشوف واش باش تعطينا يو بي ماكس الور سي راسين دو ار كاري اللي هي 10 او كاري بلس 0,05 فوا 10 على بويسونس 3 لو تو كاري فوا اي ام اللي هي يو ام الاولاد 6 ديفيزي بار 30. نعملوا كالكول نتاعنا شنو يعطينا؟ هاو الاولاد بالكالكولاتريس نلقوها 10 اذا باش ناخذ عدد واحد بعد الفاصل نردها 10,2 فولت. الاشكال فين الاولاد؟ الاشكال مش لهنا، الاشكال كيفاش نلوج في دو يو بي. الفي دو يو بي كيفاش نخدموها الاولاد؟ ساهل برشا. ريتوا الفيكتور هذايا الاولاد اللي هو جراند ار بلس بوتيت ار اي ام نقسموه لجراند ار بلس بوتيت ار او لجراند ار اي ام وبوتيت ار اي ام يولي لنا هكا. وهذا الفيكتور الاولاد اللي صورناه بكري نتاع ال اوميغا اي ام وهذا الاولاد ار اي ام. هذا الاولاد دونك اللي حاجتي به الفيكتور هذا هو اللي يمثل التونسيون او بورن دو لا بوبين. هذا يو بي ام. لاكس دي فاز نتاعنا ما قلنا بكري الاولاد راه هذا لاكس دي فاز هذا اكس دي فاز. دونك الفي دو يو بي الاولاد هي اللونجل هذا حاجتي به في دو يو بوبين. كيفاش نلوجوه؟ سهل برشا الاولاد ما عادش كان تلاحظوش لهنا نجم نخدم بالطريقه هذه ونقول راهو طونجونت في دو يو بي سي ايغال ا الكوتي اوبوزي اللي هي ال اوميغا اي ام ديفيزي بار ار اي ام. لهنا دونك هكا الاي ام مع اي ام سو سامبليفي دونك نجم نحسبها الاولاد هذه باش تعطينا 0,05 فوا 10 على بويسونس 3 ديفيزي بار 10. كي نعملوا كالكول نتاعنا الاولاد 50 ديفيزي بار 10 باش تعطينا 5. كي نمشي للكالكولاتريس الاولاد نجم نلوج في دو يو بي نحط لها الاولاد دونك هذه
باش نعملوا هكا tangente moins 1 2 5 alors c'est égal à ريتو الولاد c'est 1.37 ويلزم تكون الولاد en radian. نردوا بالنا الولاد راهي ماهيش كونستركسيون ا ليشيل معناها جوست هكا استعملناها باش خرجنا منها وبالتالي الخلاصه مال نتاعنا من الاخر الولاد UB de t c'est égal à 10,2 sinus هكا الولاد 10 à la puissance 3 t plus 1,37 radian. هذه الولاد l'expression de UB. Bon الولاد les exercices donc هذا exercice راهو كامل معناها باش تلقوا ديما دي زيكزارسيس طوال شويه في الفورسي هاك علاش عايشكم وسعوا بالكم شويه صبر اما راهو ساهلين ماهمش صعب ان شاء الله تكونوا استفدتوا. هذه البدايه شوفوا لي زيكزارسيس الاخرين الاولاد باش هكاك نزيدوا نهضموا اكثر لي زوسيلاسيون الكتريك هذا ما فورسي اون ريزويدال. فوالا الى اللقاء الاولاد.